كامل نعرفوا هذيك اللي غير ما تاكلش نهار واحد تطيح في الميزان، وانتوما ولا انتيا سمانه كامل بالريجيم وما طيحي حتى غرام. هذا كيلو السكر كنا نعطوه لثلاث نساء، المرة الاولى تحرقوا في نهار واحد، المرة الثانية تحرقوا في 3 jours، والمرة الثالثة قاعدة تحرقوا في سمانه كامل. وانت يا صاري لك كيما المرة الثالثة اللي عندها سرعة حرق الدهون بطيئه جدا، وهذا الشيء يخليها تطول باه تفقد وزن، تفشل وتحبس ال sport وال régime. وانا هنا بنعطيك الحل. كارني سليم مكمل غذائي طبيعي 100%، واللي خيرته انه راح يساعدك باش تلتزمي بالريجيم بلا جوع ولا تعب، وفي نفس الوقت يسرع حرق الدهون. يحتوي على ال Fibrosol 2 اللي يعطيك احساس بالشبع ويبقى l'effet تاعو الوقت طويل. يحتوي على ال L-carnitine، ال guarana، ال myo-inositol مع الكولين، اربع حوارق دهون اللي تسرع في عملية حرق الدهون وتحولها لطاقة، يذوبوا الشحمه surtout نتاع الكرش ويمنعوا تراكم نتاع الدهون الجديد. فيه ثاني مجموعة من الفيتامينات ال B، ال C، ال zinc اللي تحميك من manque des vitamines اللي يجيك اثناء الريجيم. يعني راح ديري ريجيم وتشوفي نتيجة في وقت اقل وبجهد اقل. بالنسبة لطريقه الاستخدام سهلة وبسيطة، ما عليك تشربي sachet وحده في كاس ماء الصباح على معده فارغة، والنهار اللي ديري فيه sport تشربي واحدة الصباح وتزيدي sachet واحدة اخرى نص ساعة قبل ال sport. كارني سليم راهو disponible في la pharmacie وفي ال site ثاني، ما عليكم غير دومونديوه يلحقكم حتى باب الدار، والتوصيل مجاني. جربوه وردوا لي الخبر. سلام.